مو قالت لي عيط على خوك نشوفو، يشوف العمى، ها هو زي طبق في عمرك. يلا زيد. تفرجي الشعيبيه. واحد قتل امو. ناري. واحد مدببها وقالت لي عيط على خويا ديك نشوفو، قال لك بحرا يومين باش جا عندها وضربها قتلها. يا ربي السلامه، السلامه. باقي ما شدوه. هرب. هرب مع خوه مسكين. كل كان مقرقب ولا شحال يهرب. قالك هي اللي قالت لهم عيط، قالت لخوه عيط عليه، هادشي اللي تيقولوا دابا. قال لي عيط عليه نشوفو، بغات تشوف ولدها كبيتها، هي عيطات على عمرها مسكينه. شعيبيه. يا ربي استر يا ربي. شعيبيه. دابا انا مرضية ولا مسخوطه؟ انا مرضيه، انت مرضية ومهديه، مرضية الوالدين، مرضية جدك جدودك، مرضية باك، مرضية امك، مرضية خوتك، مرضية. ياك بعدا. مرضية ومهديه، ما نكذبوا على الله. ولكن ما حنيناش. وعلاش ما حنيناش؟ ما فياش الحنان بحالك، انتي حنينه، كي كل واحد ناعس تغطيه، كل واحد مريض تقول لي سير وليدي تنعسي، سير سير وليدي سير وتغطيه. لا انا ما عنديش مع الموسيقى. نغطي. تيكون لي فيهم تكيتي وتمشي تغطيه، تقول لك غطيه مسكين غطيه. اللي ما مصوباليش الوساده نصوبها لي. لا انا هادشي ما فياش. لا انا فيا داكشي. فيك الحنان. لا انا ولادي عزيزين عليا، خوتي تما عزيزين عليا. عيبيه البنات، راه كانت تيكون شي واحد مسكين متسول ولا شي واحد مسكين حماق، هبيل في الزنقة تيدور مسكين ولا شي حاجة. مني كنا ساكنين في ديك الدار في الحي الشعبي فين تزاديت انا، واحد الحي شعبي اللي ما نعاودش لكم الطفولة ديالي كيفاش دازت فيه، وكانت تجيبو للدار وتعومها، كان غير المراوات ولا لا كان شي راجل تتبدل ليه تعطيه ياكل، كان الحنان فيها، الحنان فيها واحد الحنان. هما ماشي مسلمين. انا ما نزعمش ندير بحال هادشي على ديك الكبيرة مسكينه كانت تبغي الحنة. كنتي تتحني ليها ديما. حني. ماتت. تقدمت. تقدمت. واحد المرة مسكينه كانت تجلس شي مرة تكون عريانه مسكينه، واحد المراة وتتغني، وكانت تدخلها ماما وتدير لها الحنة، كانت تبغي الحنة مسكينه وتحني لها راسها شعرها ويديها. امي كانت مسكينه تتبغي الحنة، عزيزه عليها الحنة، تنحني ليها تمرر. وتعوميها. نعومو مال انا مال، وتتاكل مسكينه وتمشي وتبقى دائما تجي عندنا. حتى قالوا لي واحد النهار تقدمت في طريق الزاوية. تقدمات. تقدمات. مع كانت تبقى غادية سارحه مسكينه. مسكينه. وهذيك بنت مغنيه باقا مريضه. باقا مسكينه. هذيك شي عطاوها الحشيش هو اللي مرضها. شي عطاوها راه هي تتبغيه، وخدموا لها ولادها، خدموا لها، مشاو مع مغنيه الرباط وخدموا لها وليداتها. ولكن هي باقا مريضه. هي باقا مريضه مسكينه. الحشيش ما كاينش شي يخرج على الشباب قد الحشيش. الحشيش البنات ما فين تتمشي؟ الحشيش سم سم سم. فين انا راه تنخاف على ولدي من هذا الشيء، تنخاف شي واحد يقول لي هاك جر ولا هاك شي هاك جرب ولا، والله العظيم خوفي كبير. من هو الغزالات ديالي صايبات لكم الشعيبيه اليوم واحد الطورطه ناري يدي كيولاو ليا بجافيل، جافيل ال produit ديال ال calcaire. مسحت الحمام وداك ال produit ات اللي كنت شاركت معاكم ديال بالا كلين، هادوك راه ما نعاودش لكم اش تيديروا، شنو تيديروا الوساخ وداك الشيء والحراق، ولكن تيخرجوا على اليدين، خاص ضروري اللي جات. هذاك anti-calcaire رشيتو قبيلة على الدوش ورشيتو قبيلة على سميتو منين غسلت الحمام، ويديا ولاو ليا حرشين. المهم دارت لكم واحد الطورطه رائعة، ماشي السر والمفاجاه هي انني لما نقول لكم والو، انا نبغي نقول لكم ما يبغيش يتمونطا ليا ال vlog ونصدق ما حاطاهش. درت vlog ودرت لكم فيه ديك الطورطه اللي كنت تقول لي ديريها الناريل، وماشي انا اللي صايبتها، امي اللي صايباتها. اهلا وسهلا، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كلشي مزيان؟ كلشي هو هذاك؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. وباحسن الاحوال ان شاء الله. ما بنتش اليوم، كانت عندنا المرافقة باش نديروا لي المواعيد ديال شهر 5، يعني امتى تجي، امتى تدي المدرسه، امتى ترافقوا في المدرسة والتخربيق كامل. ايوا صافي ما بنتش، قلت تمشي، مشات. مشيت انا تقديت، جبت داكشي اللي خاص للكساكيس. غدا ان شاء الله الجمعة غنديروا الكسكسو. يا ندرك اللحم امي. ايوا ملي كنت اللوي ما كانش ضارني. ندرها اللحم البنات. المهم انا جبت ليها هنايا بوتاسيوم، مغنيسيوم والحديد liposomal اللي كنشرب ديال قليمي. هذا راه واعر واعر واعر. شكون اللي فيكم كتشربوا؟ تقول الحقيقه، شكون اللي فيكم كتشربوا هذا؟ هذا راه شي حاجة l'énergie. راه دابا تدوي عليها العظام واللحم ضرها. يلا شربي هذا بهذا. الغائديه ما كليتش خضر. هذا راه باقي جديد، راه ديالك. شو اخرى؟ لا لا، عا شربي من ديالك باش انا باش نبقى عاقلة شحال، واش كملت الشهر ولا ما كملتش. شربي من ديالك. هذا البنات liposomal ديال قليمي، عرفتو اللي عندها نقص في الحديد ولا الدقديقه، لحقاش فيها البنات les vitamines B، les compléments ديال les vitamines B6 و B9 و B12، كيعاونوا بزاف. وهنا درت لها المغنيسيوم والبوتاسيوم. مالها؟ هادي كنتي عطيت لي، ديك المرة عطيت لزينب وحده. وقالت لي هي ما بقاش ضروري لا عظامي، قالت لي. تيجيبوش في ال pharmacie في تادلا؟ والله ما قلبات عليه مسكينه، قالت لي يا اختي راه ما ديك الساعة قولها لي ن demander ليها اونلاين وتعطيني على العنوان ديال دارها وجيتها لدارها مسكينه. وقالت لي راه وافق ليا، قالت لي وافق ليا فسميتو. اه، اللي تيكون فيه السخفه والدقديقه تيعطي واحد النشاط بحال شامة سطوره. شحال شريتي دوك القوقات؟ 500 الوحده. إيه. ولا كانت 800، والله حتى كان ب4 اورو. كل قوقه ب500. شريت غير ثلاثه. حنا 140 ريال الكيلو باش شريتو داك النهار. جبتو ايوا. معايا. المغرب المغرب. والله الا جبتو معايا 100 شريت 2 كيلو ونص، نقيتهم وجبتهم من ناديه. ايوا دابا راه شريت جلبانه وثلاثة القوقات نديرو، كاين ما نديروش اللحم، نديرو غير الدجاج. اختي اللحم يضرك. لا لا. la bolognaise ال sauce ديالنا، يا سلام على الكلام. ولي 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 ولي. شوفوا معايا، شوفوا معايا على ختوريه. مازال خاصها تزيد واحد الساعة حتى لديك 8 غادا توجد، عرفتو على حقه وطريقه، والريحه اللي طالعه ما نعاودش ليكم.